السلام عليكم. اليوم غادي نتحدثوا على واحد الحي في مدينة طنجة. ذاك الحي الجميع كيقول لك بأن سميتو فيه واحد السور سميتو سور المعكازين، وهي قديما ما كانش كانت الرملة كيجي البرد كتدخل المدينة. جات الدولة بنات واحد السور تمايا، وذاك السور كان قريب لواحد البلاصة سميتها Photo Magazine، وداك السور تسمى Photo Magazine. مع الوقت تحيدت داك فوتو وبقات سور Magazine، سور Photo Magazine. الناس كيجيو كيسحابهم راه ديك Photo Magazine هي سور المعكازين، وتسمات بهذا الاسم هذا، وهي الحقيقة ديال الاسم ديالو هو سور Photo Magazine، وفي اخر لحظة ولات سور Magazine، يعني اللي كيتصوروا فيها الناس. السلام عليكم.